انقطاع النفس الانسدادي النومي هو حالة تتكرر فيها انسدادات مجرى الهواء أثناء النوم نتيجة استرخاء عضلات تمدد مجرى الهواء، مما يسبب تضييق البلعوم ويقلل تدفق الهواء. تعتبر عضلات اللسان، خاصة العضلة الكبيرة التي تعرف بجينوغلوسز، عاملاً رئيسياً، حيث تفقد استجابتها للتحفيز بسرعة، مما يساهم بشكل كبير في انسداد مجرى الهواء قبل الاستيقاظ. بالرغم من قوة هذه العضلات، فإنها غالباً تفتقر إلى التحمل لدى مرضى انقطاع النفس النومي، حيث قد تؤدي عوامل مثل العمر وأسلوب الحياة إلى تحول ألياف عضلات مجرى الهواء العلوي من النوع الذي يمتاز بالتحمل العالي إلى النوع الذي يمتاز بالتحمل المنخفض. لتحسين تحمل عضلات تمدد مجرى الهواء العلوي، يقدم جهاز إكسايت OSA علاجاً نهارياً مبتكر. يعمل الجهاز الصغير على تقديم تحفيز كهربائي عصبي وعضلي منخفض التردد عبر 4 أقطاب توضع مباشرة على اللسان، مما يحفز عضلات مجرى الهواء العلوي. يتميز العلاج بالبساطة والراحة، حيث يتطلب 20 دقيقة يومياً من التحفيز الكهربائي العصبي العضلي NMES لتعزيز استجابة العضلات ومنع الاسترخاء المفرط لعضلات اللسان أثناء النوم. ووفقاً للأبحاث السريرية، لقد أظهر التحفيز الكهربائي العصبي العضلي NMES فعاليته في تعديل بروتينات العضلات لتصبح الألياف أكثر مقاومة للتعب. باختصار، يعمل العلاج النهاري المبتكر لجهاز إكسايت OSA على تدريب عضلات اللسان تكون أكثر مقاومة لانقطاع التنفس النومي الخفيف والشخير.